للعباد اللي مغرومه بسي مهذب الرميلي اللي يمثل في النوبة والحرقه، اللي هو جاسني قاري في المعهد نتاعي في lycée العمراء، وخرج من اعز الاساتذة وخذا بلاصته. يعني كان عندنا استاذ ياسر محلاه وخرج وخذا هذا اللي ما يتسماش بلاصته. حسيلو انا في بالي بيه اللي هو فنان جو به محلاه وكل. اما انا كل مرة، يعني كل مرة يهبط تلميذ من عنده، من تلامذته، يلقاه معناها يلقاه يبكي يا منبوز يا بيه حكاية معناها، وديما يبخس في التلامذه ويحقر فيهم، وديما يقول لهم في كلام ما يعجبش، هذا يبكيه. وبالعكس احنا معناها جماعة الفنون كلنا نحبوا الحاجات اللي نخدموا فيهم، وبروفيتنا الكل محلاهم القدم معناها. هذا حاجة لطف، حاجة خايبة برشا. جاتني زميله، انا عامله موسيقى معناها، جاتني زميله من يعني زميلاتي انا، اقترحت عليا باش نخدم لها الموسيقى اللي في الخلفية اللي هي soundtrack وكل. يا اخي قالها ليه ما خدمتش؟ ما انت ليه ما خدمتيش؟ وما قلتلكش انا ما يعني ما استعرفش باللي قالوا جملة وتشمت فيهم خاطر جابتني انا باش نخدم لها ونعاونها. وهو راهم قال لهم اجتهدوا وعملوا موسيقى معناها. جابتني انا، كي جابتني انا قال لهم ليش نعمل لكم devoir، وبالعاني باش يصفرهم خاطر يعرفهم مازالوا ما بربوش. ولا انا ينعتني في وسط القسم بالخلفيه. الخلفية تعرفوا اللي عندها برشا معاني. خلفية كيما تنجم تكون الحاجة ذيك اللي ما نحبش نقولها، كيما تنجم تكون برشا حاجات. اما انا ما نجمش نسكت عليه خاطر نستني، خاطر انا فنانه، خاطر الفنان sensible ويحس، وانا ما نجمتش نجاوبه خاطر انا خفت يعني لا يعمل مشكلة ولا حكاية. اما انا باش نقول لكم على حقيقة الانسان هذا اللي تشوفوا فيه في التلفزه، في برشا عباد يقولوا انت شكون هذا، واللي تشوفوا فيه في التلفزة اللي هو راهو صفر، انسان صفر غاد تحت الصفر، لا caractère لا اخلاق لا حتى شيء. وانا نقرر اني انا مش مستانسه نجبد الناس ولا نحكي عليهم، اما الانسان مخلوق هذا نطقني خاطر انا احترمته بكل تربيه. جيت وقلت له يا استاذ راني انا باش نخدم من زميلتي وانت طالبتهم، قلت لهم يجتهدوا يعملوا موسيقى، وانا باش يعني قدمت في باش نخدم لها. يوصل معناه يحشمني قدام التلامذه وقت اللي هو طالب قال لهم اجتهدوا. اما راهو انسان منحط، لا اخلاق لا حتى شيء، صفر صفر.